شباب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الليلة جيناكم بحاجة جديدة يا جماعة، إن شاء الله بس ينال إعجابكم، والرجاء إنه تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس لكي يصلكم أي حاجة جديد بنعمله في القناة، وعشان القناة ذاته يوصل لأكبر عدد ممكن من المتابعين وكده يعني. فاتلينا سولة جديدة لواحد بيقول له الشفيع، هو طبعا زول يعني فريع في الكبك، لسانه سليد كده يا زول. ففي جيم ليدو تلا ميتي، فقمنا طلعنا له سولة جديدة. في واحد برضو سولة تاني قالوا ما يكون بمناسبة واحد بيدو ميتي يفخر للعبه بيقول له عبد الله، احتمال السولة يطلع بعبد الله ميتي يعني، لأنه لعبه كده ما كيف كده. المهم يعني انتوا ناقشين على حسب شنو يعني. فالزول ده هسه بنقوم نعرض لكم صورته وانتوا ذاتوا كشفوا له بعينكم، ومتابعة يعني كده ممتعة يعني. فنخليكم.